العرف محمد، كاتب عام ديال الجمعية بوغاز مهنية التصوير، باسمي وباسم مكتب المسير للجمعية وباسم جميع المهنيين ديال طنجة، كنشدو السلطات المعنية تجي تشوف معنا الحل ديال الفوضى اللي كتعم مدينة طنجة في هذه الليلة المباركة، وابتداء من هذه الليلة لغاية 4 شوال. حين حنايا عملنا مجهودات، عملنا مجهود مضني باش نوصلوا الصوت ديالنا عن طريق واحد مجموعة الشكايات الولاية والمقاطعات والغرفة باش يشوفوا لنا الحل ديال هاد البنيات، هاد الفوضى اللي كتكون في طنجة كاملة. ما كاينش تجاوب ديال السلطات، بل كنشوفوا ماشي كنشوفوا العكس، تواطؤ السلطات مع هاد الناس. هاد الدولة هادي كتكرس الفوضى، هاد الناس كيزيدوا يكرسوا الفوضى، هاد السلطات كتكرس الفوضى. حنا معتصمين هنايا وما غادي نتحركوش من هنايا، وغادي نزيد نجمعوا حتى يشوفوا الناس المعنيين والسلطات المعنية يشوفوا لنا الحل ديال هاد المشكلة هذا. وشكرا. حنا تشهد الله ما دام منكر، كنخلصوا المسائل ديالنا، كنخلصوا الواجبات ديالنا هذه السيمانه باش علمنا السلطه الولايه قصر بلدي الناس اللي مكلفه بالرخص راه ما عملوا معنا حتى شي حاجه. ما يمكنش، حنا عندنا استوديوز، حنا اللي عندنا حق نعملوا هذا الشيء، امتنعنا دخلنا بحالنا الحاحه ديالنا وممولين الحفلات والزيانات وكذا، نهضوا كيعملوا هذا الشيء من هذا. دابا حنا كنطلبوا من السلطات يجيو يشوفوا لنا الحل لهذا الشيء في اقرب وقت. راه تيبت راه صباح كامل ما خلينا دائرة مرشان، ما خلينا دائرة ذلك، اللهم هذا منكر. بوحدنا قايد اللي كتصل بك يقول لك لا حكا، احنا نشوف لكم الحل، واش من حال احنا باقي ما شافوا لنا الحل. كنطلبوا من السلطة الله يجازيكم بخير يجوا في أقرب وقت يشوفونا الحل، ما سمعتلو حتى شي حاجة من فهمتيني، الله يجازيكم بخير. أنا معاك. بسم الله الرحمن الرحيم، باسمي وباسمي الجمعية ديال القطاع المهني التصوير، نشيدوا الولاية والجماعة والمقاطعات على أن تتم في أقرب وقت إقلاع بعض البنيات المتنقلة التي تحط الرحال في الملك العمومي. نناشد كل القوى أنها تأتي في أقرب وقت إقلاع هذه البنيات المتنقلة. وشكرا. هذه حملة انتخابية سابقة للأوان ديالها من طرف مسؤولين كيعملوا حملة انتخابية على حساب المهنيين، وحنا هذا الأمر هذا كنرفضه، ما يعملوش لنا حملة انتخابية يفرقوا الرخص على حساب المهنيين، أمر مرفوض. وهذه رسالة كنوجهها للمعنيين بالأمر، لا ما يعملوش حملة انتخابية على حساب على حساب المهنة ديالنا اللي كانت حنا كنعيشوا منها وكنوكلوا منها ولادنا.